شلون نسوي هذا الترند؟ ترند الخلفيات هذا منتشر حيل. اول شي نروح على الاعداد، بعدين على خلفية الشاشة، بعدين على اضافة خلفية جديدة، بعدين خلط الصور، بعدين تحديد يدويا على الكل، تختار الصور. طبعا الصور احط رابطهن بالتليجرام، نزلن وخليهن على تلفونك. طبعا لازم تعدل على الصور او تبدل على الصورة الثانية، اضغط على الشاشة حتى تقدر تعدل عليها، تخليهن بمكان واحد. شلون؟ وبس. اضافة تخصيص الشاشة الرئيسية، تم. بس شوفون شلون نسويها وبس. سلام.